دسمة. إزالة غرفة التحكم الرئيسية للنظام الصوتي للحرم المكي بالكامل. فريق العمل قام بعمل الدراسات اللازمة وحصر كامل لجميع المكبرات الصوتية وجميع الدوائر والخرائط والأماكن اللي متوصل بها النظام والشوارع الخلفية والشوارع الجانبية والمآذن والفنادق. بتوقيت الإزالة كان بيتم إنشاء وتجهيز وتركيب غرفة التحكم البديلة للحرم المكي، نظام متكامل لإيقاف وتشغيل الميكروفونات سواء الإمام أو المؤذن، نظام متكامل للتحكم في شبكة السماعات، المناطق الملحقة، الساحات الخارجية، الخدمات الخاصة بمبنى التوسعة، تقنية عالية، مواصلة العمل ليل نهار بدقة متناهية في الدوائر والأحمال الموجودة عليها واحتياجات الخاصة بكل دائرة، كم عدد السماعات اللي موجود فيها، ممرات، بدروم، طرق بتربط ما بين أروقة الحرم بالكامل تم تغذيتها وتم تجربتها ودخولها مرحلة التشغيل. نظام صوتي احتياطي متزامن مع النظام الصوتي الرئيسي، بحيث انه لو سقط احد الانظمة النظام الاخر بيقوم بالعمل بدلا منه، الى ان تم النقل ما بين غرفة التحكم الرئيسية وغرفة التحكم الرئيسية الجديدة. ودي كانت من اصعب المراحل، انه الخروج من اجهزة قديمة وتجديدها لاجهزة حديثة بتكنولوجيا مختلفة دون تغيير في نوع الصوت اللي اشتهر به الحرم المكي الشريف. نظرا للخبرة الطويلة في مجال الاستوديوهات والتعامل مع مكسرات الصوت المختلفة على مدار سنوات طويلة، كانت عملية تسليم إدارة التشغيل والتحكم متقاربة في الفهم وتيسير عملية التشغيل على المشغل. أثناء الإزالة كان بيتم تركيب المطاف المتحرك، رؤي في ده إنه مفيش اختلاف ما بين صوت المطاف نفسه وبعد تركيب كمان المطاف المؤقت. توسعة صحن المطاف للحرم المكي، إزالة شبه كاملة لحوالي 50 متر. هنا ربط الصوت الخاص بالحرم المكي على الأسوار المحيطة بمشروع الإزالة ودون توقف للشعائر اللي بتحصل في الحرم المكي. ربط الصوت الخاص بالحرم بالسماعات اللي على الأسوار أثناء الإزالة من أصعب المراحل. العمل كان ليل نهار لساعات طويلة، والوقت المتاح كان وقت قليل جدا للانتهاء من المراحل المطلوبة. دي كانت المرحلة الأخيرة اللي بينتهي بها مشروع توسعة المطاف، مرتبط كله مع إيقاعات الصلاة المضافة في نظام صوتي متكامل. الله أكبر، الله أكبر، لا